الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضاه، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. يقول المؤلف رحمه الله تعالى: وأنواع العبادة التي أمر الله بها مثل الإسلام والإيمان والإحسان، ومنه الدعاء والخوف والرجاء والتوكل والرغبة والرهبة والخشوع والخشية. وأنواع العبادة يا عبادة عينتوش التي ياتي أمر الله بها برص الله يعززبات هونتشو، مثل الإسلام إسلام يمثل، والإيمان إيمان يمثل، والإحسان إحسان يمثل، ومنهم من الله ومنهم من لونوتو ومنها مالت كرسو جمرتنو مالنو ومنه كهونا دمو كرسو جمرتنو الدعاء دعاء، والخوف مفرات، والخوف فرات مالتن عبادة جمرتنا عبادة نومات، والرجاء مكجل، والتوكل من مكات، والرغبة مفلك، والرهبة الشبر، والخشوع زيا مفرات، والخشية متنانس. خشوعنا خشية لينتاچو خشوع ظاهرا كأكادو غا يميفراو فراچا نو، خشية دمو كوسط ظاهرا وباطنا كأكالاويم كوسطم يهنا فراچا سيهون نو يلال. والإنابة مملس، والإنابة والاستعانة متاغز، والاستعاذة متبك، والاستغاثة زيغا، والاستغاثة مردات لا الله سبحانه وتعالى نو من العبادة نو مالسنا. والاستغاثة مردات، والذبح مارد، والنذر سلات، وغير ذلك زهم جالو من أنواع العبادة كعبادة عينتوش التي أمر الله بها برص الله الزبات هناك، كلها لله، كلهم لا الله نومه هنا اللباتنا كلهم لله لا الله. والدليل قوله تعالى معصر الجوم الله سبحانه وتعالى لونه: وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا، وأن المساجد مسجد لله لا الله نو فلا تدعوا أتكزوا مع الله كالله جاء أحدا عندنا ما تكزوا وإما تتاروا له. طيب، فمن صرف منها كرصاية شيئا عند غير الله كالله جلال أكل فهو رسو مشرك كافر، مشرك كافر نو. الدليل قوله تعالى مسر الجوم لك قالوا قلت الله سبحانه وتعالى نو: ومن يدعو مع الله كالله جاء يتجزى سو، ومن يدعو مع الله كالله جاء يتجزى سو إلها آخر لأن أملكت لا برهان له درسو مسر الجاي للوسهون به برسو فإنما حسابه يرسو مرمارو عند ربه جيتاو زندنو إنه نقروا لا يفلح الكافرون كعدش نجاي وتؤم على الله سبحانه وتعالى. طيب، وفي الحديث بحديث الدعاء مخ العبادة، دعاء عبادة أسقال بلوال. والدليل قوله تعالى مسر الجوم لا قالوا جيت الله سبحانه وتعالى لونه:
ቃለ ረቡኩም ጌታችሁ ብሎ አለ ኡድዑኒ ለምን አስተጅብ ለኩም ለእናንተ መርሐባ እላችኋለሁ ብሏል። ኢነ ለዚነ የስተክቢሩን እነዛ የስተክቢሩና የሚኮሩ የሆኑ አን ዒባደቲ እኔን ከማምለክ ሰየድኹሉነ ጀሀነመ ዳኺሪን ካፍጥንብራቸው ጀሀነም ታይገቡ አይቀሩም። الدليل الخوف قوله تعالى